Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, on va préparer gratin au poireau. Les ingrédients pour la recette, il me faut deux poireaux, un verre de lait, l'équivalent de 5 ou 6 cuillères d'huile végétale, 2 cuillères à soupe de farine, 100 g de fromage râpé, des salamis, on peut le remplacer aussi avec de blanc de poulet, les épices, alors il me faut de gingembre, de sel, cannelle, curcuma, l'herbe de Provence, de l'ail et poivre noir. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre recette et pincée de muscade. Voilà tout ce qu'il faut. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا gratin بالكراث، recette تحفونه برشا وتصلح خاصة وقت البرد. شنو يلزمنا لل recette هذيا؟ خديت deux branches نتاع كراث، هذوكم زوز نتاع كراث، كاس حليب، قيمة 5 مغارف ولا 6 مغارف نتاع زيت عادي، مغرفتين فرينة، fromage râpé، وخديت السلامي وتنجم تعوضوه راهو بال blanc de poulet إذا كان مش متوفر هذا les tranches هذوما. والفيح نتاعنا يلزمكم تاخذوا سكينجبير، pincée de muscade والقرفة وشوية ثوم، شوية زعتر، فلفل أكحل وكركم وملح. هذا ما كان وسكينجبير. هذا ما كان لل recette نتاعتنا. تبعوني تشوفوا recette تحفونا برشا وخاصة نطيبوها وقت البرد، راهي تحفونا ياسر. Voilà, mes amis, je prends mes poireaux, on va le couper et laver et après on va voir la suite. غسلنا ال poireau نتاعنا، الكراث نتاعنا، كيما تشوفوا قصيناه morceaux، يلزم تغسلوه بالقدا. Une fois que c'est coupé, je prépare ma casserole. نحضر تو كاسرونة بالماء ونحطها على النار مدة 10 دقائق. On va le laisser 10 minutes sur le feu. ما تخلوش par contre يطيب برشا، مدة 10 دقائق. Maintenant, je prends un bol. Je prends mes 2 cuillères de farine. ناخذ مغرفتين تاع الفرينة هذوك نتاعي. الزيت نتاعي. خلطهم بالقدا. On mélange bien. نحطهم على الشيرة. ناخذ كسرونة توا. Je prends une autre casserole. Je prends mes épices. ناخذ الفوح نتاعي. نزيد نحط مغرفتين فرينة هذوك نخلطهم مع الزيت، les 2 cuillères de farine avec d'huile végétale. نخلط مليح ونحطهم على النار حتى تطيب لي كيما نحضروا ال béchamel exactement. واذا كان تشوفوا خاثره برشا تزيدوا شويه ماء ولا شويه حليب. Si on voit notre mélange, il est trop épaisse, on ajoute un peu d'eau ou de lait. نحضر توا morceaux السلامي هذوك نتاعي. ال poireau نتاعكم طاب كيما تشوفوا، طيبوا شويه ياسر باش يبقى مزيان. البيشاميل بتاعتنا قريب تطيب، كي عاقده شويه نزيدو شويه حليب. On va ajouter un petit peu de lait, faut pas qu'elle soit trop épaisse. C'est une façon de préparer votre béchamel, c'est plus facile. طريقة سهلة برشا باش تحضروا البيشاميل نتاعتكم، راهي طريقة سهلة وما تكعبلكمش بالكل بكل بالطريقة هذه. كما تشوفوا البيشاميل بتاعتنا حضرت، والطريقة هذه تنجم تستعملوها لبرشا حاجات، gratin de pommes de terre، gratin des carottes، هذه بالطريقة هذه راهي تجيكم مزيانة برشا. نبداو نحضروا البلاطو نتاعنا. Je prépare mon plateau. On va le mettre au four. Une fois حضرناها نحطها في ال four، ما تطلبش برشا وقت باش تطيب ال recette هذيا كل ما تطلبش وقت كبير. نجمو تعمل اكثر راهو الكراث. نحطو ال couche الاولانيه، première couche. نحط السلاميه هذيك نتاعي. طريقة سهلة برشا والصغيرات ينجموا ياكلوكم الخضرة بطريقة غير مباشرة. نحطو البشاميل نتاعنا. تو باش نحطو شوية فرماج، مش حاجة كبيرة، نحطو خلو ياسر، نحطو خلو في الآخر. نجمو تحطو ريكوتا إذا كان موجودة، vous pouvez mettre des ricotta, c'est très bon aussi. La dernière couche. نزيد نحطو عليها قاع الصوص، on ajoute qu'est-ce qu'il reste. في الاخر بالكل نحط ال fromage râpé على je mets un peu de fromage râpé et on va le mettre au four 10 minutes, pas plus à peu près. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre gratin, elle est magnifique. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Mali. Merci beaucoup et à bientôt. كيما تشوفوا صحابي وحبايبي، الجراتان تاعتنا حضرت. Recette تحفونا برشا، باهيه برشا للصغيرات، خاصه للصغيرات ما ياكلوش الخضره. ان شاء الله عجبتكم ال recette، واذا كان تحبوا تشوفوا عندي tarte بال poireau على ال page نتاعي Cuisine Mali على اليوتيوب، تنجموا تدخلوا زادوا وتشوفوها، راهي tarte تحفونا برشا بال poireau. ان شاء الله عجبتكم ال recette، وان شاء الله تجربوها في دياركم، وما تنساوش تمشيو page Cuisine Mali وتحطوا j'aime اذا كان عجبتكم les recettes و les idées نتاعي. تبقوا على خير، وان شاء الله نقابلوا في recette مع احسن يا ربي. شهيه طيبه.